في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب لقد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. لا زلت مستمتعا في مركز غروزني في الشيشان، وجلست مع أحد أساتذة هذا المركز، وفعلا استفدت كثيرا من برنامجهم وجدولهم التعليمي. سافرنا إلى عدة دول لكي نسلط الضوء على مراكز قرآنية عديدة ونماذج قرآنية متعددة، كي نتأثر بهذه النماذج ونتقرب إلى كتاب الله سبحانه وتعالى. وعندما وصلت بفضل الله سبحانه وتعالى إلى الشيشان، وأقولها والله سبحانه وتعالى شاهد على كلامي، أنني في هذه الرحلة لم أرى مركزاً بمثل هذا المركز القرآني. هذا المركز اسمه مركز خيدي كشيوة، وهي امرأة صالحة سمي هذا المركز باسمها. ما هو المركز وماذا يحدث في هذا المركز وكيف يحفظ الأولاد القرآن في هذا المركز؟ نقابل أحد مشايخ المركز وهو الذي يحفظ الأولاد القرآن. شيخ كيف حالك؟ الحمد لله. طيب إن شاء الله. شيخنا ما شاء الله كم طالب موجود في هذا المركز؟ يحتوي هذا المعهد على 100 طالب ما شاء الله، و5 مدرسين، وكل مدرس خصص له 20 طالبا. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله. ماذا يحتوي هذا المركز شيخ؟ هذا المركز كما رأيتم يحتوي أولا على المسجد، وهو مسجد جامع نصلي فيه صلاة الجمعة وجميع الصلوات الخمس. نعم. ويحتوي على القسم الداخلي وعلى الصفوف والمطعم، ومركز رياضة فيه ملعب كرة قدم وملعب للمصارعة، وفي ملعب مصارعة؟ نعم. لأن المصارعة أيضا من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. في ملعب صيفي وملعب شتوي أيضا. ما شاء الله. هناك أسرار جميلة ورائعة وكثيرة تعينك، وخاصة لما أقول خاصة يعني سجلها معاي، ركز معاي اللي تبي تحفظ القرآن. هذه الأسرار راح تعينك بإذن الله وتساعدك على حفظ كتاب الله عز وجل. أول سر من هذه الأسرار وقت الفجر، هذا الوقت المهم لحافظ كتاب الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول: وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. الله سبحانه وتعالى ينبهنا وينبهك يا حافظ القرآن أن تجعل وقت الفجر مهم عندك يوميا. وقت الفجر لحافظ القرآن مهم. حافظ القرآن يجب أن يصلي الفجر، حافظ القرآن يجب أن يجلس إلى الشروق، أذكر نفسي وأذكر إخواني. هذا الوقت يكون الذهن فيه صافي، هذا الوقت يكون فيه بركة، هذا الوقت تحصل فيه على الحسنات ودرجات عند الله سبحانه وتعالى كثيرة. اجعل في هذا الوقت لك صفحة تحفظها، وجرب تحفظ صفحة ثانية الظهر، راح تشوف هذا الحفظ اللي في الفجر أقوى عندك، وهذا هو السر العظيم. قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود. فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود. فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود.
المدى تخشعن عند تلاوة القرآن. كيف يبدأ الطالب يومه في هذا المعهد ما شاء الله؟ من بداية اليوم، من صلاة الفجر، كيف يبدأ اليوم إلى نهاية اليوم؟ من بعد صلاة الصبح عندنا 4 ساعات حفظ القرآن، وهذا الوقت الصباحي خصص للحفظ والتسميع. نعم. لأن هذا الوقت وقت مبارك، وعقل الطفل يكون في هذا الوقت صافيا. نعم. يعني قابل للحفظ وقابل لاستقبال المعلومات. وبعد هذه الدروس وقت الفطور، وبعد الفطور وقت استراحة إلى صلاة الظهر. قبل صلاة الظهر بنصف ساعة وقت غداء، ثم صلاة الظهر، ومن صلاة الظهر إلى صلاة العصر أيضا دوام 3 ساعات. وهذا الوقت خصص للمراجعة، مراجعة جميع ما حفظناه. نعم. وبعد صلاة العصر في هذا المسجد إلى صلاة المغرب هو وقت رياضة كما قلت، لكرة القدم وللمصارعة، وخصص لهذا العمل مدربون يعني خصيصون ما شاء الله حتى يحافظوا على الطلاب. نعم. يوميا يكون هذا؟ يوميا. نعم. من صلاة العصر إلى المغرب. وبعد صلاة المغرب إلى صلاة العشاء هذا الوقت أيضا وقت مراجعة وتحضير لليوم التالي، يحفظون ويراجعون ما سيسمعونه في اليوم الثاني. وبعد ذلك صلاة العشاء جماعة، وبعد صلاة العشاء هذا الوقت وقت النوم وانتهاء. ينامون. ما شاء الله تبارك، جدول رائع فعلا ومتميز يساعد الطلبة على حفظ القرآن، ولا يتقيد الطالب فقط في الحفظ، وإنما عنده وقت للترفيه. النقطة الثانية اللي هي من تجربتي، لما كنت أحفظ القرآن كنت قبل لا أنام بساعة لازم أفتح المصحف وأحفظ لي صفحة أو صفحتين، لازم أراجع شيء من القرآن وأنام. لما أقعد يكون هذا الحفظ راسخ في عقلي وصعب أنساه. هذه أسرار مهمة. السر الثالث: قليل دائم خير من كثير منقطع. اليوم اللي بيحفظ قرآن وقاعد يسمع برنامجنا والأسرار المهمة والرائعة تشجع، والكل يبي يتشجع وهذا جميل، لكن لا تشد على نفسك في البداية. لا تقول أنا والله لأني حبيت هذا الموضوع أبي أحفظ القرآن، أبي أحفظ جزء أو نص جزء أو 3 صفحات في اليوم. لا، مو مهم إذا هذا يخليك تنقطع. كان عندنا واحد في المسجد وأنا أحفظ القرآن مع الشيخ، كان يجلس وتشجع على حفظ كتاب الله عز وجل مثلكم. فأول ما بدأ كان يسمع صفحتين و3 و4، فيا للشيخ قال له يا أخي أنت تسمع لي صفحتين 3 وتنقطع عني 2 3 وترجع وتنقطع شهر، هذا مو صحيح. القرآن يجب عليك أن تداوم عليه. أنا ما أبي منك إلا بعد كل فرض آيتين بس آيتين، يعني في اليوم كله 10 آيات. فكان يسمع له مثلا 12 آية، يقول له لا أنا طلبت منك 10، الاثنين الآيتين خلهم باكر رحلهم. وحفظ القرآن على هذا الشكل. طيب ما هي الفترة التي يستمر فيها الطالب في هذا المكان حتى يحفظ القرآن الكريم كاملا؟ كم الفترة التي يحفظ فيها؟ نحن الوقت الذي وضعناه يعني حسب الطلبة، يعني وحسب يعني ما رأينا منهم كيف حفظهم وتسميعهم وطريقة تلقيهم. أكثر المدة إن شاء الله 3 سنوات. أعلى مدة 3 سنوات ويحفظ القرآن الكريم كاملا. كان الجو ممطرا، فعندها أخذنا الجولة على المبنى من السرداب، حيث أن كل المباني متصلة من الأسفل لأي ظرف طارئ. حقيقة معهد متميز في حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. عندما دخلنا أنا وفريق العمل لم نكن نتصور هذا المركز. الآن في الخارج أمطار غزيرة. أنا أقول هذا الكلام لأننا كنا مع الطلبة في المركز ونريد أن نخرج إلى المسجد، فأقول للشباب أنني لا أستطيع، أمطار غزيرة فعلا في الخارج. فقالوا لي لا تخف، في أماكن تستطيع أن تخرج من الأسفل وتخرج إلى المسجد من غير أن يعني يصل المطر إليك. تتخيل أن كل المعهد هذا مترابط مع بعضه حتى من الأسفل في الأرض من السراديب. شفتوا معاي هذه المراكز الجميلة القرآنية الرائعة في الشيشان، والله لفتت انتباهي فعلا. البعض كان يعتقد أن هذا المكان لا يمكن أن يحصل في بلدنا مثلا الكويت. المركز هذا، المسجد الرائع، الحديقة الرائعة، المكان الذي يسكن فيه الطلاب لمدة 2 أو 2.5 يحفظون كتاب الله سبحانه وتعالى ويجلسون في هذا المكان.
تخيلوا والله كنت أجلس مع زملائي وأحبابي أهل القرآن، أرسم هذا المكان، أقول أتمنى يكون عندنا في الكويت مثل هذا المكان، مسجد رائع، حديقة رائعة، سكن رائع، مطعم جميل، مكان يحتاج كل إنسان يريد أن يحفظ القرآن. كانوا يقولوا لي مستحيل، إلى أن أتيت إلى الشيشان ورأيت هذا المركز الجميل جدا الذي يحفظ فيه هؤلاء الأولاد القرآن. أتمنى من قلبي أن يكون عندنا في الكويت وفي الخليج هذه المراكز الجميلة، وفي كل دولنا العربية والإسلامية مراكز تهتم بالقرآن. لا يحتاج هنا الطالب أن يخرج لكي يلعب في هذا المكان. أسأل الله سبحانه وتعالى لهم التوفيق، وأسأل الله سبحانه وتعالى لهم الأجر على الاهتمام بكتاب الله سبحانه وتعالى. طريقة مهمة جدا لك يا ولي الأمر إذا تبي تشجع ولدك على حفظ القرآن وينتهي ولدك من هذا المشروع المهم لك للأب وللأم، أن ينتهي من حفظ القرآن الكريم كاملا. سمع ولدك دائما القرآن. يعني شلون؟ أنت لا يمكن أنك تقدر تقوم بدور الشيخ أو المعلم والمحفظ اللي يحفظ ولدك، لكن إذا دخل عليك ولدك مثلا وهو راجع من المدرسة، ركز معي يا ولي الأمر، دخل عليك قول له يبا شنو حفظت؟ قال لك حفظت مثلا سورة المرسلات. قول له يبا تعال جيب لي المصحف أبي أسمع لك. أنت يا أم وأنت ماخذة ولدك بتودينا المدرسة أو قبل لا يروح المدرسة، قول له يما سمع لي شوي من حفظك. هذا الأمر ليش؟ يشعر الولد أن الأب والأم حريصين على حفظه للقرآن، وأنت قاعد تسمعه يدري إذا أنت مسافر معاه ولا طالع معاه ولا رايح معاه السوق ولا أنت معاه في السيارة قاعد تسمع له، يدري أن أبوه حابه أنه يحفظ القرآن. راح تشوف ولدك يشد حيله وهي جميلة لك. تخيل وأنت نايم قاعد بالفراش قبل لا تنام سمعت صوت ولدك وأنت قاعد تقول له تعال يا يبا أبيك تقرأ علي قبل لا أنام. أي مكان من حفظك. أنت يا أم بعد الغداء بعد العشاء وأنت معاه في البيت، أنت معاك أهلك، معاك أمك، معاك خواتك، نادي الولد وقل تعال سمعنا شيء من حفظك. هذا أمر مهم جدا يعين ولدك على حفظ القرآن ويساعد ولدك على التحفيز والتشجيع له حتى ينتهي بإذن الله من القرآن ومن حفظ القرآن. أعيدها مرة ثانية، دائما يا أب ويا أم سمعوا أولادكم القرآن في كل وقت، فهذا خير لهم بإذن الله تعالى. في مؤسسة أبرار مصر قابلت عبد الوهاب عبد اللطيف الذي يحفظ القرآن كاملا وهو مصاب بمرض الداون. وأجلس مع أحد النماذج الرائعة حافظ لكتاب الله سبحانه وتعالى وهو من هذه الفئة الخاصة. شيخ عبد الوهاب. نعم. كيف حالك يا حبيبي؟ الحمد لله كويس. طيب إن شاء الله. الحمد لله. تحفظ القرآن عبد الوهاب؟ كم سنة عمرك حفظت القرآن؟ كم كان عمرك؟ 14 سنة. حفظته كامل؟ ما شاء الله ما شاء الله. تراجع القرآن يوميا؟ براجع كل يوم. ازاي بتراجع؟ براجع يعني بختم كلهم في اسبوع كده. تختمه كله في اسبوع؟ طبعا الإعاقة اكتشفناها مبكرا، خدنا فترة في العلاج، وبعدين أحد الأطباء نصحنا قال وجهوا عبد الوهاب لحفظ القرآن. يعني هو كان ابتدأ في الأول يحفظ كلمات إنجليزي مش عارفين، احنا كنا فرحانين بيها قوي، فهو لا قال وجهوا عبد الوهاب لحفظ القرآن. فعبد الوهاب ما نطقش واتكلم كلام واضح اللي هو عنده 14 سنة، بس احنا كنا بنتعمد ان هو يسمع القرآن. فلما كان يسمع القرآن يجري قوي بسرعة ويفتح المصحف ويشاور لنا على الآية اللي موجودة فين من قبل ما يحفظه. ابتدأنا نجيب له شيخ يحفظه القرآن. أنا بحسدك ما شاء الله، بس حسد محبة، لأن أنت القرآن في قلبك. الحمد لله. أنت أفضل مننا كلنا. الحمد لله. صح ولا مش صح؟ صح.
ما شاء الله. طيب زين شيخ عبد الوهاب، لو سألتك الآن في القرآن تجاوبني؟ أكيد؟ أسألك من أي مكان؟ ماشي. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. سورة البقرة. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وده فضل ومن ربنا عطاهولنا، يمكن هو النور بتاع البيت بالنسبة لنا، يمكن هو البسمة الجميلة للكل، وفيه كمية من الحنان غريبة قوي لكل المحيطين به. الشيخ عبد الوهاب، لو سألتك في سور الحواميم اللي هو حاميم، أول سورة تبدأ بحاميم أي سورة؟ سورة غافر. طيب غافر، بعدين تنزيله. تنزيل من كتاب العزيز العليم، غافر ذنب قبل التوبة شديد ممتاز، هذه غافر. وبعد غافر حاميم؟ فصلت. ما شاء الله. والشورى. نعم. وزخرف دخان الجسية. ما شاء الله ما شاء الله عليك. وبعد آخر سورة في الحاميم؟ في الأحقاف. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. سألته في الحواميم ما شاء الله شيخ عبد الوهاب، فقال لي ترتيب كل الحواميم ما شاء الله في الترتيب، عسى ربي يبارك له. أستمتع وأنا أجلس مع هذه النماذج، وبنفس الوقت حقيقة يعني أشعر أننا كلنا مقصرون اتجاه هذا القرآن. شيخ، ولقد استهزئ برسل من قبلك، فين ذكرت كم مرة؟ دي في الأنعام. في واحدة في الأنعام، وكمان وفي آخر سورة الرعد. صح. وكمان في واحدة في الأنبياء. وفي الأنبياء. ما شاء الله. الواحد بيحس كده إنه سعيد قوي قوي قوي. دايما أنا أقول إيه، أنا أم عبد الوهاب، برغم إن هو الترتيب الثالث، بس دايما أنا أفرح قوي. والناس كده تقول إيه، ما يعرفوش بقية الأبناء يقولوا إيه، أم عبد الوهاب. طيب ما هي السور اللي فيها سجدة؟ الأعراف. إيه؟ والرعد والنحل وأسراء ومريم وسورة الحج وفرقان والسجدة والصاد وفصلت وانشقاق والنجم. ما شاء الله. طيب شيخ عبد الوهاب، ما هي السورة اللي فيها سجدتين؟ سورة الحج. ما شاء الله. اذكر لي الأولى واذكر لي الثانية. فين الأولى؟ أول واحدة اللي في سورة الحج. إن الله يفعل ما يشاء. إن صح، إن الله يفعل ما يشاء. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا فافعلوا خيركم وعليكم تفلحون. لآخر سورة الحج. تبارك الرحمن. المقصد من هذا اللقاء، ونكرر هذا الكلام، ليس فقط للعرض وليس فقط للتشويق، وإنما علينا عناء السفر، وقابلنا أمثال هؤلاء المتميزون في القرآن لنعلم أن هؤلاء إذا أرادوا أن يحفظوا القرآن بارك الله فيهم من ذوي الاحتياجات الخاصة، عندهم عقبة كبيرة، يواجهون عقبة في الحفظ. ولكن نحن عندما نريد أن نحفظ القرآن سهل بالنسبة لنا، لأننا لا نواجه العقبات هذه والصعوبة هذه. هؤلاء فعلا يجعلوننا نتحسر، مثال الشيخ عبد الوهاب الحبيب الغالي، أننا نراه يحفظ القرآن وبالمتشابهات، وأنا أحفظ القرآن والله لا أستطيع أن أجاوب مثل هذه الأسئلة اللي هو جاوب عليها تبارك الرحمن. فأنا برجو كل أم بدل ما تفرح بأن ابنها تحفظوا أغاني أو توجهوا لأي اتجاه، توجهوا لربنا، أكيد هي هتاخد ثواب، وأكيد الإنسان هيبقى كويس ويدخل عليها السعادة. اسألوا قلبي فقلبي ذاب في حبك ربي، إن في جوفي كتاب صنني من كل كرب، إن في جوفي كتاب صنني من كل كرب. رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب
درب الصواب درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب وحدنا